أنا سعيد باللي قاموا به سالوت للبنوت، مفخرة الشعب السوداني. مين اللي قال المرة لو بقت فاس ما بتشق الراس؟ المرأة السودانية عظيمة، وفي كل مرة بتعزز ثقتها في دواخلنا. أنا صراحة فخور بهم، فخور بتوبهم السوداني اللي استطاعوا إنه يرسلوا لكل العالم من خلال إبداعهم. United and not in an isolation. سالوت البنوت مفخرة لنا، الكنداكة السودانية في كل مرة بتبهرنا، في كل مرة تبدعنا. تحية لكم. Love is what we've got now. شكرا لإبداعكم حفيدات سرور وكرومة. نحن معاكم وداعمينكم بكله قدام. أنا بدعمكم وبقيف معاكم وبرسل رسالة لكل الشعب السوداني ولكل رجال الأعمال إنه يقفوا مع المجموعة النيرة اللي رفعت اسم السودان. شكرا. سالوت للبنوت. نكهة جديدة جديدة جديدة. انا حبيته.